من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله مصير الأمور. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب. الله الله، ما شاء الله. أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله الله، ما شاء الله. ونزلنا